نكمل المحاضرة يا شباب. احنا عندنا ايضا ال IaaS Vendor Solutions اللي ممكن يقدم المجهز، بالتالي يشجعنا انه نقدر نستخدم هاي الكلاود اللي موجودة. Vendor should be able to tell you how other customers have used its solution to solve the same business challenges you're looking for. يعني لازم نشوف التجارب السابقة اللي قبلنا، اللي اليوزر اللي استخدموا هيك برامجيات وشافوا انه هي فادتهم، فنشوف تجاربهم اللي تفيد واللي ما تفيد. One, the unique aspect of cloud computing is that you can enlist the vendor to help you convince management that the ROI business value potential is there. أيضا من اكو مصادر موثوقة احنا ناخذها، فمن يصير الاسم موجود بالمصدر يكون احنا واثقين، يصير يعني more confident انه ممكن انه مقنع ايضا نقدر نستخدمه بدون ما نقلق من اصله او منين اجى هذا البرنامج. اكيد احنا بنجي يعني نسلم هاي الامور. عندنا there are at least 3 key questions you should ask about contractual flexibility and price protection. يعني شلون احنا 3 اسئله نسالها على مود احنا نشوف المرونه اللي موجوده، وايضا عمليه حمايه المنتج او حمايه السعر انه ما ينزل. Do you provide a standard annual termination for convenience؟ يعني انت هسه مسوي كل سنه عمليه انهاء للعقد في حالة انه يريد نجدد من جديد يعني نوع من الراحة. Do you allow for annual usage or use level alignment up down based on business needs, and can I apply warranty all over يعني يستمر بهذه الطريقة؟ إذا احنا لازم نجي نشوف annual usage level alignment، نصعدها ننزلها التطبيقات، نمدد او ما نمدد، هل هو كل شهر هل هو كل سنة ام هو رول اوفر يعني نسوي مرة وبعدين هو يروح يستمر بطريقة الاتفاق. Do you provide long term price protection؟ يعني انت ممكن انه تطول لنا في انه تحمي سعر المنتج اللي عندنا، ما تنزل سعر يكسر السوق مالت هذا المنتج والى اخره. ايضا هنا عندنا there are 5 things you should keep in mind as you evaluate cloud providers SLAs. SLAs are the SLAs relevant to the area that need alignment, such as availability, transaction time, storage, and performance. هاي الصور واضحة. Are the SLAs or SLAs relevant to what they are supposed to accomplish؟ يعني احنا لازم قبل ما نسوي accomplish نكمل لازم نشوف السلا relevant يعني اللي موجودة العلاقات ام لا. How transparent is the cloud vendor in sharing SLA performance daily weekly؟ يعني احنا عملية الشيرنج او عملية الشيرنج راح تتم بشكل يومي اسبوعي او شهري حسب النظام. Are the results oriented؟ يعني يجب أن تكون الريزلتس منفصلة، يعني مو ناس خاطة بناس، مو ناخذ أرقام ناس، لازم تكون كلها موجودة، الريزلتس موجودة كل واحد إلى الجانب اللي يهمه. Many clouds provider will give you visibility into whether their own service upgrade. أيضا نفس الشيء بالنسبة للبروفايدر، يعطينا رؤية مستقبلية، هل إن هذا ممكن إنه يصير بصعود بالأسهم بالسعر أم يكون نزول وبالتالي تكون خسارة، فهذا أيضا واحدة من فوائده. Looking for visibility into the following service المهم عندنا هنا المونيتورينج والأوبريشن مانجمنت. operational management هنا عملية المراقبة والإدارة. performance management إدارة الأداء. change management أيضا عملية التغيير يراد إلى إدارة. capacity and license planning and use
مانجمنت كلها أيضا تحتاج إدارة عملية اليوزج اللايسنس والكاباسيتي. عندنا بروبلم مانجمنت يصير عندنا مشكلة، وعندنا السيرفيس ليفل مانجمنت. السيرفيس ليفل يعني سيرفيس ليفل مانجمنت إدارتها شلون احنا عندنا طبقات وشلون ندير العمل بدون طبقات. عندنا سيرفيس ليفل داتا انتجريشن أيضا شلون نجمع الداتا نربطهم مع بعض. عندنا المالتي تننسي is a simple availability or simple ability to run multiple customer across the sharing infrastructure environment. عندنا infrastructure وحدة ممكن أنا مأجرها كلها، وبالتالي أجر لناس والناس تأجر لناس فصير مالتي تننسي. بالتالي الأعداد كلها تستفاد من مكان واحد اللي هو المكان اللي يعني صار به العمل وصار به الشغل وصار به انه نستغله بشكل جيد. ايضا عملية الكوارث، من تصير كارثة لازم احنا عندنا ريكفري disaster recovery. ايضا يعني عدة اسئلة do you have disaster recovery plan، عندك خطة. do you test your disaster recovery plan on a regular basis، هل دائما تختبرها بشكل صحيح. does your disaster recovery plan actually work، هل هي تعمل. ايضا نفس الفكرة. وعندنا make an effort to map to your need for security control. ايضا السكيورتي شيء جدا مهم، يجب انه يطبق بشكل جيد وللحفاظ على المعلومات الموجودة. وعندنا اسئلة what are the vendor capability and policies for protecting your data، لازم احنا نعرفها شنو هي الصلاحيات اللي عنده والقوة اللي يحمي معلوماتنا سواء كانت physically or procedurally. How is application itself protected، شلون احنا نحمي هذا الابليكيشن and how is that protection maintained over time، شلون يصير عليه صيانة. how does the vendor meet the general and industrial specific security، شلون نقدر احنا نلبي السبيسيفيك الموجودة بالستاندرد. how does the vendor meet the unique security requirement for all industry، نفس الشيء انه شنو requirement security الموجودة هل هو لباها ام لم يلبيها بهذه الطريقة. هنا نفس الفكرة انه احنا ما نقدر نسوي شيء لما يكون الكلاود هو حاضر، وايضا الكلاود يسيطر على كل شيء ويصير عمليته اوتو ران او اوتوماتيك الى حد ما نوصل الى مرحلة نتوقف بها. ال IaaS mainstream offering نوع من الأوفرات اللي ممكن احنا نقدمها كمينستريم IaaS يقدم لنا عدة من التطبيقات. هاي يعني في شرح عام موجود اللي يهمنا احنا الكيز اللي موجودة يعني بكريت ديبيت about commodity versus enterprise flexible 45. يعني هنا فد نسب للاستخدامات اللي موجودة بها، الاستخدامات اللي تستخدم infrastructure في الكلاود، وأيضا معتمدة على المؤشرات أو التحليلات الاقتصادية. نشوف النتيجة هنا عندنا off promise provide cloud private cloud، هاي أكيد جزء من security privacy، وأيضا هو off promise معناها أنه متقبل وموعود جدا. organization with more than 100 employees، يعني هنا المنظمات اللي عندها عمال أكبر فتقدر تشغلهم. عندنا cloud user stands on benefit much more from cloud computing as the maturity of their usage increase particularly with hybrid cloud. أيضا لازم احنا نكون هي نبين بالكلاود شنو الفوائد والمضار وش قد احنا استغلينا من هاي المضار. شكرا جزيلا.